تنصدم بالواقع. ترى الفلاح ما مضمون يثمر كل شي يزرعه، مو كلها تعرف للدمعة شف تصير. اكو واد محكيها يكبر الدمعة وفرح الماء مخلص. قل له ها ابو فلان الله يا مرتضى الله، ولا تشتري قماط قبال المضيعة، وادم تعرف الضيم بقلب الطير، ووادم ما تعرف اللي يطلع الجمعة. واحذر لا تغشك بالهدوء الناس، هدوء اللي يلبس تابوت للشمعة. الله الله عليك.